السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم من جديد في قناة محمد الروسي على اليوتيوب. لو عندك مقص قديم اوعى ترميه، استنى اسمع الفيديو ده علشان تتعلم ازاي تقدر تستفاد منه، وكمان هنتعلم مع بعض شوية نصائح كده وأفكار إن شاء الله هتنفعك. فلو أنت مهتم كمل مشاهدة الفيديو ده للنهاية، وما تنساش بقى تدعمني باللايك. يلا بينا يلا بينا. وده المقص المكسور اللي احنا هنشتغل عليه النهارده، زي ما احنا شايفين كده في ودن مكسورة مش شغال. هنجيب المقص كده ونعلم عليه خطين مايلين من القلم اللي في المسطر، وهنجيب بقى كده الصاروخ او اي آلة حادة ونبدأ نقطع الشكل اللي احنا علمنا عليه ده. زي ما احنا شايفين كده، يعني قصرنا المقص بمعنى اصح. نحاول بقى نسلوخ الحتة الأخيرة دي برضو نقطعها عشان يكونوا متساويين مع بعض. وهنبدأ بقى ان احنا نقطع الدراع اللي هو بتاع المقص، المكسور والسليم هنشيلهم كلهم خالص. الضلع اللي هو البلاستيك ده خلاص كده مش عايزينه، شلناه. هنجيب بقى سيخ حديد قديم كده مش محتاجينه، ونبدأ نعلم عليه كده باستخدام المقص بتاعنا. يعني بنعلم القيمة اللي قد الدراع، لأننا هنلحم السيخ الحديد ده في قلب الدراع بتاع المقص. ونبدأ نقطع بقى كده الجزء اللي احنا علمنا عليه بالقلم. في الحالة دي لو انت ما عندكش صاروخ تقدر تستخدم صفيحة منشار، منشار اللي هو العادي ده. زي ما احنا شايفين كده قطعنا الجزئين. نبدأ بقى كده نسلوخه ونشيل الزوائد منه. يعني لو سيخ قديم عندك يعني وبالشكل ده تقدر تسلوخه وتروق عليه عشان يبقى كل شيء تمام. بس بقى بنشيل الصدى اللي عليه كده بنلمعه بالصاروخ. وهنبدأ بقى ان احنا نقطعه بالطول، نقطع جزء منه من فوق، لان الجزء اللي فوق اللي احنا بنقطعه ده اللي هيركب فيه الدراع بتاع المقص. زي ما احنا شايفين كده. هنجيب بقى كده دراع المقص ونبدأ ان احنا نلحمه في قلب سيخ الحديد، كل دراع في السيخ بتاعه. استنى الفيديو لسه ما خلصش والفكرة لسه ما خلصتش، تابع بس كده عشان تستفاد. وبعد ما خلصنا بقى هنجيب سوستة كده تكون قوية شوية، وهنبدأ إن إحنا نعلم مكانها كده في المقص ونبدأ إن إحنا نلحمها. أنا عاملة لنا زاويتين صغيرين كده عشان نسند السوستة. نقطعه بقى كده وبعد كده هنركب عليهم السوستة بقى، عشان بس السوستة ما تنطلش وإحنا بنفتح وبنقفل. ثبتنا السوستة كده في المقص، وده الشكل بتاع المقص بعد ما عدلنا عليه وادينا له شكل جمالي بقى كده. دهناه باللون الأحمر، وهنجيب كده خرطوم مية باللون الأسود وهنبدأ نقطعه ونعمل دراعات أو مساكة للمقص. وده شكل المقص النهائي، إن احنا نقدر نقطع بيه بقى ورق الشجر، فروع الشجر، تقدر تستخدمه في أكتر من حاجة. عملت مقص من مفيش. ادينا لايك بقى. والفكرة التانية معانا بقى، هنجيب الفرشة بتاعة البلاط دي، ودي اللي هنستفاد منها دلوقتي، وهنعمل منها فكرة في منتهى الروعة. كمل بس الفيديو كده وما تنساش بس تشيره وتدينا اللايك الجميل. هنشيل كده بقى كل الشوائب اللي فيه دي ونفضي الفرشة خالص. يعني لو عندك فرشة قديمة تقدر تستخدمها بالشكل اللي احنا بنتكلم فيه ده. وهنبدأ ان احنا نلزق عليها دبل فيس. الدبل فيس ده موجود عند اي حد بتاع اكسسوار سيارات ومش غالي خالص. نبدأ كده بقى نغطي الفرشة كلها بالدبل فيس زي ما احنا شايفين كده، سايد باي سايد، يعني واحدة بجانب واحدة. هتقول لي ليه دبل فيس؟ هقول لك دلوقتي وهتعرف معانا ان شاء الله دلوقتي ليه احنا استخدمنا الدبل فيس. نبدأ بقى نقص كده، نشيل الأطراف والزوائد من الفرشة بتاعتنا. هنجيب بقى فرخ صنفرة كده يكون خشن، فرخ صنفرة خشن، وهنعلم بالورق بالقلم كده، آسف، نعلم بالقلم كده على شكل الفرشة. نجيب المقص بقى كده ونقص الشكل اللي احنا رسمناه ده.
هنشيل بقى الطبقة البلاستيك اللي فوق دي ونلزق بقى شكل الصنفرة اللي احنا قصيناه في قلب الدبل فيس. والدبل فيس ده بيكون قوي جدا، يعني ما تقلقوش ان هو مش هيفك اصلا. هنبدأ نلزقه بالشكل ده. طب دي هتبقى ايه بقى؟ دي هتبقى زي الفارة بتاعة النجار اللي بيصنفر بيها الخشب بالشكل ده. بكل سهولة كده عملت فارة جميلة كده، ما كملناش دقيقتين بالظبط نقدر نصنفر بيها الخشب، وتقدر تستخدمها في أكتر من حاجة. زي ما احنا شايفين كده، عندي خشب عايز أصنفره، فأنت مش لازم تجيب الفارة، تقدر تستخدم الفكرة الجميلة ديت. زي ما احنا شايفين كده، فكرة جميلة ما كلفتناش أي حاجة. وتقدر كمان زي ما قلت لك تستخدمها في أكتر من فكرة، زي إنك تشيل بيها الصدى اللي بيكون على الحديد. ونقدر نستخدم فيها فرشة سلك لو انتوا واخدين بالكم، ونلزقها برضو في الدبل فيس. يعني نقدر نستخدم الفكرة دي في أكتر من حاجة زي ما احنا شايفين كده. ودي كانت الفكرة التانية. والفكرة التالتة والجميلة معانا إن احنا هنحول الولاعة دي لكوية لحام أسديل. هنجيب كده سلك عريض ونبدأ إن احنا نلفه على المفك أو على أي شيء دائري، بحيث إن احنا نحول السلكة دي لسوستة زي السوستة كده. الفكرة دي بقى في منتهى الروعة، ودي اللي هتعجبك وأنا متأكد إن شاء الله. وهنثبت بقى طرف السلكة كده من بره، وهنجيب شكرتون أو بلاستر حسب ما بتسميه في بلدك، ونبدأ كده نلف على الولاعة. هنلف جزء كده من البلاستر على الولاعة، نقص ونخلص، وبعد كده هنجيب طرف من السلك ده ونركز السوستة فوق على البوز بتاع الولاعة، نتنيها كده علشان ما تلفش معانا. ونجيب بقى كده طرف بلاستر ونبدأ نلف تاني على السلك بحيث ان هي ما تتحركش وتكون ثابتة. الولاعة دي ولاعة عادية يعني مش سخان. الولاعة السخان دي اللي بيكون الولعة بتاعتها بتكون شديدة شوية، فلو احنا جبنا ولاعة سخان هتكون افضل واحسن كمان من دي. بس لو دي اللي موجودة مفيش اي مشكلة خالص، دي شغالة برضو عادي يعني. وده اللي احنا هنشوفه دلوقتي. ده السلك بتاعنا بقى كده من فوق، هنبدأ ان احنا نعدله كده ونقص الجزئية الطويلة دي اللي احنا مش عايزينها. نبدأ نولع كده بقى ونسخن السلك بتاعنا لحد ما السلك يسخن ويحمر كده. السلك اصلا ضعيف وما بيستحملش. وبعد ما نسخنه زي ما احنا شايفين كده بكل سهولة نقدر ان احنا نسيح القصديل. لو انت شغال بتلحم الكترونيات او بتستخدم القصديل دوت في شغلك، تقدر تستخدم موضوع الولاعة دوت، هينجز معاك كتير ويوفر عليك. بس ده كان فيديو النهارده، اتمنى يكون عجبكم. وما تنساش بقى تدعمنا باللايك للفيديو ده وشير، وتشترك في القناه لو انت اول مره تشوف فيديوهاتنا. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.